السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش تامبلوديو design في Redbubble غير بالتليفون، حيت بزاف الناس طلبوا مني التليفون على اساس ما عندهمش PC، وبحكم انني بغيت كلشي يخدم هاد القضية هادي، فبغيت نشجعكم وندير لكم غير بالتليفون ان شاء الله، باش تشوفوا كيفاش غادي نديروا هاد القضية هادي. Bien sûr غيكون simple. اول حاجة كنمشيو Redbubble، ال site bien sûr اللي نامبلودو فيه ال design ديالنا. اول حاجة باش نمشيو هي هذا هو Redbubble كما كتشوفوا، هذا ال site. دابا غادي نمشيو نشوفوا la boutique، يعني la boutique ديالي. نوريكم ال design اللي كنت déjà خدام به انا عندي في la boutique. هما هادو، هادي هي la boutique ديالي في Redbubble، وهادو هما الديزاينات اللي انا خدمت بهم. صراحة كاين شي حاجة خدام بها هنا بالتليفون vite fait، وكاين شي حاجة اللي خدمت بها في ال PC. كنخدم بالتليفون قليل، لانني تكون غير باش ندوز الوقت بحال هكا كنت مسافر ولا كان عندي شي حاجه، يعني بلا ما ناكسي ال PC اللي هو باش تشعلو باش هذا تخدم، يعني كيجيك التليفون très simple الصراحة باش نخدمو. دابا غادي نمشيو لل Canva. ال Canva l'application اللي مشهوره، Canva اللي كنخدم بها، هي اللي كنخدم بها بالتليفون، هي هذه Canva. وغنحط les dimensions اللي غادي نحددهم انا في Canva. غنوريكم كيفاش. كنمشيو لهاديك العلامة ديال plus اللي كاينه لتحت وكنكليكي عليها. ملي كنكليكي عليها كنختار les dimensions، هانتوما غتشوفوا كلشي. غنتسنى غير حتى يبان، لانني كنت سجلت لكم بالصوت، وصراحة لقيت راسي انني كنسجل بلا صوت، داكشي علاش عاودت درت ليه المونتاج بالصوت، ولكن ماشي مشكل، ما يغلاش عليكم اخوتي. المهم غننزلوا لتحت، غنمشيو لل dimensions هذيك اللي شفتوها لتحت، غنكليكي عليها وغادي ندير 4500 وغندير في la hauteur 5400 وغندير créer un nouveau design. Voilà، كيعطينا اخوتي واحد الورقة بيضاء nette vierge. كنكليكي عليها. Une fois كتكليكي عليها كدوزك لهاد القضية هادي، كتمشي لتحت، راه شفتوا هذيك اللي كليكيت عليها هنا فين غادي نختار الموضوع ديالي. ولكن قبل ما نعرف شنو غادي، خصني نعرف بعدا شنو هو le thème اللي غناخذ في التيشيرت. غنرجع ل Redbubble وغادي نشوف شنو هما الحوايج اللي دايرين يعني ال tendance. هادوك اللي فيهم la flèche هما la tendance اللي كاينين دابا في Redbubble، اللي خاصكم تخدموا او اللي يعني باش يتبع لكم دغيا او باش تشاف التيشيرت ديالكم دغيا. هنا كتشوفوا les artistes تبارك الله اللي مشهورين في Redbubble واللي كيصوروا زبالة ديال الفلوس، هما هادو. هادو كلهم des artistes مشهورين في Redbubble، الله يسهل عليهم، يعني كيخدموا هاد الناس، كيحطوا تقريبا تيشيرتات مزيانين كيتباعوا ليهم بزاف. المهم حنا غادي نديروا واحد test غير يعني غير باش نوريكم كيفاش تيليشارجيو اول مرة غاتيليشارجيو اخوتي، يعني كيفاش تخدموا، فهمتي كيفاش تخدموا. يعني انا غنشوف Morocco، غادي نحتاجو غادي نديرو المغرب، غنشوفوا ال Morocco شنو فيه، غنشوفوا les t-shirts اللي كاينين في Morocco. ها هما، يعني كاين تيشيرتات، كاين يعني هاد بان لي انا هاد le thème ما فيهش بزاف الناس اللي حاطين، فعجبني، يعني غادي نحطو ومن هاني نوريكم كيفاش. يعني غير هادي غير تجربه، يعني انا تنزربي دغيا، يعني غير كتبت لكم داكشي بالزربه باش اننا نجربو صافي، باش تعرفوا شنو واقع. اما نتوما راه غتمشيو مع ال tendance، غتمشيو مع، فهمتي، انا كنوريكم كيفاش تخدموا، والناس اللي عارفين راه تبارك الله راه ça vaut pas la peine. المهم كنرجع ل Canva وكنكتب Morocco ولا مغرب ولا Maroc اللي بغيتو، وكنقلب في les designs اللي بغيت. صافي هي هذيك. دابا تنقلب كنشوف ال design اللي بغيت. انا غالبا غادي نختار هذيك النجمة كتعجبني ديال الدرهم اللي كتكون في الدرهم اللي فيها جوج سبوع، ها هي هادي. غادي نكبرها، voilà غنكبرها وغادي نشوف ليها شي لعيبة كيفاش دوز، وغنتيليشارجيها. هي normalement باش تيليشارجا، نشوف بعدا واش غادي يبغي. Oui عرفتو ما غاديش يبغي. المهم خاصكم تزيدوا واحد اللعيبة باش دابا نوريكم كيفاش. Bon، غادي نوريكم دابا. غادي نزيد هذيك الشبكة هادي، غادي نديرها اللور بحال هكا من الفوق، كتمثل حتى هي ثقافتنا المغربيه. هذوك النجيمات وداكشي تيعجبوني. صافي، هي هذيك. دابا غنتيليشارجيها الخوت، غندير télécharger و غادي نتيليشارجيها PNG. Voilà، هي تيليشارجات مزيان، téléchargée ها هي. ودابا غنرجع ل Redbubble باش غنحطها فيه. غنكتب Redbubble bien sûr وغنكليكي على Redbubble، هذه حاجة طبيعيه. هنا الخوت غادي نمشي لهادوك ثلاثة الشريطات اللي في الجنب وغنكليكي على ajouter une nouvelle œuvre وغندير هذاك السهم اللي الفوق هذا وغادي نتسنى يتيليشارجا. انا قطعتو لان بانو التصاور ديالي personnels في التليفون، داكشي علاش قاديت في المونتاج. المهم نتوما غادي تستيو، ملي غيطلع لكم التصاور كاع اللي عندكم في التليفون غتختاروا ديك التصويره اللي نتوما تيليشارجيتي والاخرى اللي نتوما درتو. يعني انا قطعت لان التليفون فيه تصاوري. المهم ها هو دابا تامبلودا، ها هو. صافي، دابا غنبدا نقاد فيه. غادي نمشي لل titre، ديروا اللي عجبكم غير يكون عنده علاقة بال sujet اللي نتوما درتو في التصويره. مثلا انا ال sujet ديالي هو المغرب، فغادي نكتب love Maroc ولا شي لعيبه، فهمتي؟ هي كتبت love Maroc. دابا غندير سميتو شي يقولوا لي hashtag. ال hashtag ديروا منهم attention، راه كيسدوا ال compte. خاصكم ديروا les hashtags اللي عندهم علاقة مع ال thème ديالكم. وغادي نوريكم واحد Trade Market كيفاش انكم ما تطيحوش في copyright. كاين واحد ال site ودابا نوريكم داكشي، لانه الا تعمقتوا فيه دابا حنا كن يعني هادي دابا غير كنوريكم اشنو واقع، فهمتي؟ من بعد غادي ندخلوا للاحتراف. هادو كلمات اختاريتهم لانهم عندهم علاقة مع ال sujet ديالنا. Voilà، ملي غنسالي الخوت غادي ننزل لتحت فين غادي نحط الديزاينات ديالي، فين غادي نقادهم على حساب الخدمة. يعني كل تيشيرت غادي نقادو، غادي نقص منه، نزيد فيه. اللي بحال دابا الطريبيش هذا غنقاد ليه هذاك النجيمات ديالو نزل، يعني غادي نقادو باش يبان مزيان، باش دوك النجومه يبانو مزيان، ما يتكالوش ليا في الجنب ديال التيشيرت بحال هكا. يعني غادي غنخليكم دابا مع الفيديو باش تشوفوا داكشي، ما غنزربوش ولكن غنخليكم تشوفوا داكشي باش تفهموا de quoi il s'agit. صافي، هنا راه باقي تنقاد انا في الماسك وفي قريب نسالي. صافي، يعني كنقاد دابا في الماسك. صافي، كنزل نشوف داكشي الاخر. هنا كنقاد هادوك الجنيبات كما قلت لكم، هادوك النجيمات خصهم يبانوا في التيشيرت، ما يبانوش على برا. راه عاطينكم تما داك الكروكي كتمشيو عليه. Voilà، راني كنجيبها شوية في الجنب. راه الفيديو يقدر يجيكم طويل الخوت، ولكن والله العظيم راه غير باش نفسر les détails les détails les détails. هادشي لان مساكن الناس ما عندهمش PC كيبغيو يخدموا هادشي، فتا هما علاش لا؟ Puisque عندنا كاين عندهم هادشي كاين في التليفون، علاش نحرموهم منه؟ هذاك الشيء علاش اللي غادي يجي الفيديو شوية طويل، ولكن اخويتي راه غير باش زعما نبين داكشي ب les détails. صافي، هنا كنكروكي هذوك الجوج، كنكليكي عليهم. هنا كنستي ال design فين غنحطو، bien sûr في هذوك البلايص اللي انا ستيتهم من الاول. صافي، ها هو دابا تامبلودا، كنتسنى غير تيليشارجا. ها هو سير كيتيليشارجا. دابا راه سالا، ها هو سالا. قال لي المهم صافي، ها هو غادي يبين لكم دابا الديزاينات فين حطهم. Voilà، Love Maroc اللي كتبنا في ال titre راه هي مكسله قداش هي. ودابا ها هو في les casquettes، في الطرابوش، في هذيك ديال السوري، في les t-shirts. يعني ساهله الخوت، راه ماشي شي حاجة صعيبة تبان لكم، راه كلشي يقدر يخدم في Redbubble وكلشي يقدر يحط les t-shirts ديالو، الديزاينات ديالو. علاش لا؟ خدم على راسك وخدمي على راسك، علاش لا؟ كلشي ممكن يعني، وانا معكم ان شاء الله في داكشي اللي تنعرف يعني، واللي كيعرف شي حاجة فوق هادشي يفيدنا، علاش لا؟ انا راه يعني والله القسم زعما je parle sérieux، انني راسي صغير، لان هادشي ماشي تزاديت به، هادشي انا راه تعلمته من ناس اخرين، الله يرحم ليهم الوالدين، لان كيبقى داكشي بحال شي صدقه جاريه. حدك انت يعني كتبيع وكتستافد وهذا فيد، علاش لا؟ Voilà، ها هو دابا على les croquis تاع هذا الايفون، هذا السامسونج، دوك les بوشيتات اللي كنشريو تاع التليفون تما تيتابلوداو فيهم. راهو هذاك les tableaux، كلشي كلشي الخوت، كاع داكشي اللي انت درتي قبل وحطيتيه راه كتلقاه دابا في الحقيقه. ها هو كيحطو ليك bien sûr داكشي بالذكاء الاصطناعي. ها هو شفتوه، المخاد ديال ال canapé، السيكان، tout les masques، ال masque اللي خدمنا قبيلة عقلتو راه هو، شفتوه كلشي. دابا غادي نشوفو واش غيطلع في هذا وال design ديالنا، واش غادي يطلع في la boutique. دابا غنمشي la boutique وغادي نشوف ال design ديالي واش طلع ليا في la boutique. هو كيتعطل واحد شوية ولكن ماشي بزاف، يعني كياخذ واحد شوية الوقت ولكن ماشي بزاف، يعني question de minutes ماشي question d'heures. هادو هما الديزاينات اللي وريتكم الخوت قبيلة في الاول الفيديو ديالي. ها هو غادي يطلع في غيولي واحد منهم. ها هو خدمتو لكم live دابا، كلشي قدامكم. ها واحد شوية غادي يولي معاهم ان شاء الله. غندوز la vidéo لان ما تسناوش معايا 14 دقيقه، غتزادكم في la vidéo على والو. اذا غادي نقاد هادشي في المونتاج، غادي نوريه لكم direct. Et voilà خوتي، ها هو التيشيرت ديالنا، ها هو طلع، ها هو اللهم بارك، ها هو بالنجيمات ديالو، بالسبوعه ديالو. انا كيعجبني داك ال design اللي تيكون في الدرهم، كيعجبني داكشي علاش خديتو اليوم comme test. كان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم. خليت لكم الراحة وخلوا لي في ال commentaire كي جاكم.